من عرفتك ما تغيرت يا محمد مطر، رجل متواضع وشاعر وصاحب معرفة، كل ما تكبر سنينك مشاويرك عطر، حي فالك يا ابو سلطان سيرة مترفة، ما تلفت خلف تقدم ولا تمشي خطر، من شواهيق الأراضي عيونك مشرفة، خوتك فيها من الود ما يقضي وطر، راقي التفكير والعلم من طيب شرفه، من علاوي نجد خيبر ولبده وسبطر، ازقرت بساحة الطيب كل يعرفه، لين الجانب براسه على الشدة السطر، وامت صالح ونوقف ما حد ياط أطرفه، والقصايد في تنوع ما تحصر في شطر، من بحور أحمد بعمق المدى الشعر غرفه.